الملك الراحل الحسن الثاني وفي جميع الخطابات ديالو كانوا كيكونوا معاه خلال تسجيل الخطاب الوزراء والمستشارين وأعضاء الديوان الملكي ومجموعة من الضباط، وكانوا شي وحدين فيهم ديما كيبرزطوه بالسعال أي الكحبة فاش كان كيلقي الخطاب. وحسب ما رواه الإعلامي الصديق معنينو في كتابه الفتح المبين أن الحسن الثاني كان ديما كيتبرزط بالكحبة ديال الحاضرين اللي كيكونوا معاه في الخطاب، وما كانتش كتعجبو هاد القضية، خصوصا وأنه كيبغي يكون ديما مركز بزاف. وفي واحدة من الطرائف التي تبرز الوجه المرح للحسن الثاني، حيث كان حسب معنينو يبادر قبل الشروع في إلقاء خطابه إلى القول: أيها السادة، عندكم الوقت الكافي للسؤال إلا بغيتوا، وفاش نبدا الخطاب ديالي التزموا الصمت وما تحركوش من بلايصكم، لأن هاد الشي كيبرزطني بزاف. وخلال خطب لاحقة قال معنينو إن الملك الحسن الثاني لاحظ أن المصورين كيستعملوا الفلاش بزاف لالتقاط صور أثناء قراءته للخطاب، وهذا الشيء كان كيأثر عليه بزاف، وما كانش كيميز بين الحروف فاش كيكون كيقرا الخطاب ديالو. ومن بعد وفي واحد الخطاب طلب من المصورين الخاصين ديالو يصوروه قبل ما يبدا الخطاب ديالو، خصوصا وأن حتى الأضواء ديال الكاميرا كانوا كيبرزطوه. وحسب معنينو فإن الملك الراحل الحسن الثاني كان كيبغي كل شيء يكون مقاد وفي بلاصتو، والهدوء التام في القاعة قبل ما يلقي الخطاب ديالو للشعب المغربي.